كنبغي الإخراج وكنبغي الإنتاج ولكن pour des raisons différentes. الإخراج هو la manière pour moi de m'exprimer. كنعبر هذاك الشيء اللي عندي لداخل ديالي بالإخراج بالأفلام ديالي. وهذاك الشيء c'est impossible pour moi بحال إلا قلتي لي arrête de حبس الماكلة ولا حبس روح. C'est quelque chose qui est vital, c'est une nécessité. فهمتي؟ C'est soit ça, soit mourir. Donc, c'est plus qu'un besoin, c'est quelque chose qui me fait vivre. Et à côté de ça, on dit le cinéma comme une aventure collective. La création, c'est personnel, c'est intime, c'est individuel. Mais le cinéma, c'est une aventure collective. L'aventure ديال البلاد, ديال une génération ديال المخرجين. وأنا j'ai eu la chance في حياتي بزاف ديال الناس عاونوني باش نوصل فين وصلت ما نقدرش نوصل بون بور اكومبلير هذاك الشيء اللي درت اي هاد الناس مازال كنفكر فيهم مازال كنعقل على ملي كنت صغير و كومون عاونوني باش ندير الفيلم قصير الاول ديالي شزراق والى اخره ودونك ملي بديت هاد الشركه اليان انتاج اول حاجه اللي درت هو قلت كاين المواهب في هذا البلاد كاين بزاف ديال الشباب اللي عندهم ما يقولوا ولكن ما كيلقاوش كيفاش واش مشكل ديال الامكانيات واش مشكل ديال التفكير واش مشكل ديال المدارس اي حاجه كيدويو معايا كيجيو في لي بروجيكسيون ديالو كيقول لي نبيل انا عندي فكره بغيت ندير شي فيلم ولكن ما لقيتش فين ما لقيتش مع من ندوي. Donc, je me suis dit, غادي ندير واحد l'initiative اللي سميتها لو بري محمد رقاب et كيعطي الفرصه لواحد المخرج ولا المخرجه باش دير الفيلم الاول القصير الاول ديالو. Et شفت qu'il y a eu une demande بزاف ديال الناس كيبغاو يبارتيسيبي في هاد الجائزه. Donc, d'année en année, je me suis dit bon, voilà, بغيت نعاون هذوك الناس هاد الشباب en lançant des initiatives de formation de transmission هذاك الشيء اللي ديالي ماشي ديالي خص نعطي اي تما بشويه جو سوي بروغريسيفمون دخلت في الانتاج وعجبني هذا الدور ديال المنتج باسكو tu peux donner تقدر تعطي ولكن ديفيرامون على كمخرج. المشكل اللي عندنا هو في هاد البلاد لا بوليميك كتحلق من الافلام ولا من دي زوفر ارتستيك او ليو دي زوفر ارتستيك اللي كيتكلموا على الواقع او ليو تحلق على الواقع. شنو هو المشكل؟ واحد الفيلم اللي كيدوي على لا بروستيتيوشن ولا لا بروستيتيوشن انا على كمواطن ce qui me choque, c'est pas une œuvre artistique. Ce qui doit créer une polémique et ce qui doit créer واحد النقاش في المجتمع, c'est الواقع. أنا على كفنان كنجي وكنتكلم على هذا الواقع اللي كنشوف بطريقتي, وهذا هو الحق ديالي نتكلم عليه بطريقتي. كل واحد يقدر يختار بالطريقة ديالو. أنا j'ai ma manière de m'exprimer. Mais il y a trop de choses qui sont de l'ordre justement du choix artistique ديال الفنان في هاد البلاد اللي كيدير اون بوليميك. نو سمحوا لي الا عندك ما تقول انت على كجمهور ماشي ما خصكش تكونداني واحد الفيلم ولا تجبد سكاندال على شي موضوع اللي كيتكلم على الفيلم. نو دوي على الواقع, دوي على داك الشيء اللي كيضرك للداخل ديالك, داك الشيء اللي ما كيخليكش ناعس. داك الشيء اللي كندير انا على كفنان كنتكلم على دي شوز كي مو شوك كي مو هورت. انا كنسمع المجتمع المغربي, كنسمع كنشوفها وكنسمع. بزاف ديال الناس كيقولوا داك السيد تسات في باريس وما عندوش هذه العلاقه مع المجتمع المغربي. بالعكس انا كنعرف المغرب, سافرت في كل منطقه ديال البلاد, نقدر نتكلم عليك على كل منطقه ديال هذه البلاد. كنبغي هذه البلاد, كنبغي هذا المجتمع. المجتمع المانسبير, كتعطيني واحد الانسبيراسيون ما عرفتيش كيفاش, باسكو كنسمع الناس اللي هادشي اللي عندهم يقولوا. والمشكل اللي عندنا
ما بغيناش نسمعوا هذوك الناس وما بغيناش نشوفوهم كاع. دونك انت على كفنان خديتي هاد الناس وخديتيهم وديتيهم بطال ديال الفيلم ديالك. بوليميك نو، علاش الدراري ديال الزنقه، علاش بنات اللي كيخرجوا بالليل، علاش ارهابيين، هادوك الناس كاينين مغاربه بحالك عايشين معاك. او ليو تكونداني هادوك الناس ولا تكونداني ان فيلم وين اللي كتكلم عليهم، بالعكس تو دو تو ريفولتي كونتر هاد الواقع وخصك تبدل هاد الواقع. هذا هو الواجب ديالك على كمواطن. نقول لك صراحه ملي كندير شي فيلم ما كنفكرش على لوكسيدون ولا لوريون ولا لو نور ولا لو سود، كنفكر على هذاك الشيء اللي بغيت نقول، بغيت نوصل. سي تو سكي مانتيريس. ابري الافلام ديالي ناجحين في كان ولا في تورونتو ولا في لوكسيدون كيف قلتي مزيان. ما كنديرش افلام غير باش ينجحوا وانا في المغرب ولا في العالم العربي، لا بالعكس انا كيعجبني الافلام ديالي كيخرجوا في العالم كامل والناس يشوفوهم. وواحد سبيكتاتور من جابان كيجي وكيقول لك حسيت هذاك الشيء اللي حسيتي وانت صورتي واحد الفيلم دارجه انا في المغرب، وشي واحد على لوط بو دو موند كيقول لك لا حسيت هاد الدراري ولا هاد البنات ولا يا با بلو بو بوان رياليزاتور. وسمعت بزاف هاد القضيه ديال كاينين شي مخرجين كيديروا افلام على لوكسيدون، خص الناس يحيدوا هاد الفكره من دماغهم. بالعكس خص يكونوا فخورين باش يشوفوا الافلام مغاربه يكونوا ناجحين في العالم كامل. بالعكس وما خصناش نفكروا ان تيرم ديماج الصوره، باسكو كنفكروا بزاف على الصوره ديالنا. هادوك الافلام غادي يمشيو على برا وشنو الناس غادي يبداو كيقولوا علينا وحنا ما بغيناش يشوفونا بحال هكاك. واش عباد الله واحد المخرج امريكاني ولا ما عرفتش الماني غادي يفكر بحال هكاك وملي غايبين المجتمع ديالو غادي يقول من بعد نو حنا اون ا ترو دو كومبلكس بارابور ا نو ميم. اون دوا سيمي، خصنا نحبوا راسنا على كمغاربه، خصنا نحبوا راسنا. انا دي ديفو انا دي كاليتي، ولكن كيف اي بلاد. لا سونسور ما كتدخلش في دماغي في لو ريزونمون ديالي، باسكو الا بديتي كتدخل لا سونسور قبل تبدا الكتابه ديال السيناريو ديالك ولا الاخراج، بحال غتكون انت تسونسوري راسك. وغتلقى ديما شي ناس غادي يقولوا لك هاد الفيلم هاد القصه ما غادي تخرج، صور الا بغيتي ولكن ما غادي تخرج. والا صوبتي الفيلم وقال لي هذاك الشيء مثلا خير الله في كان صحفيين ديال العالم كامل كانوا قالوا لي هذا الفيلم واش غادي يخرج في المغرب؟ قلت لهم مالو غادي يخرج طبيعه الحال. لا ما غادي يخرج في بلادك، سي سور امبوسيبل غادي يخليوه يدوز داز. وبزاف ديال المثال بحال هكاك. دونك سا فو دير كوا؟ سا فو دير انت سي تو اي كونفانكو بواحد الفكره اي تو اي سانسير تقول الحق ما تكذبش، باسكو السينما شاشه كبير بزاف. الا بديتي كتكذب ولا درتي شي فيلم على مجموعه ديال الاسباب اللي هما ماشي هما هادو خايبين بلاش. مي سي تو اي سانسير ان مومون، هاد لا سانسيريتي بالنسبه ليا الناس غادي يشوفوا هاد لا سانسيريتي لداخل ديالك ولداخل ديال الفيلم ديالك، وغادي يشوفوا ملي انت درتي هاد الفيلم بور دي بون ريزون. ابري عجبهم ولا ما عجبهمش سي اون اوتر هيستوار. Mariam est chanceuse parce qu'elle a un mari comme moi, ou Anna, je suis chanceux parce que j'ai une femme comme Mariam. Ça a dit. Parce que, bien sûr, parce qu'à la Kamunti, je le dis, on مخرجة بكل طريقة. على كمنتج ويا الفيلم يخرج 100% ديالها. اتونسيون ما خصناش نخالطوا كل شيء. مي اللي الناس ما كيشوفوش هو حتى انا عندي الزهر.
السيده هذه كتوقف معايا في الافلام ديالي بحال الزين اللي فيك بحال غازيه بحال فهمتي الفيلم الجديد اللي غادي يخرج هذا العام حتى هو وقفت معايا في لو تورناج عاونتني بكل طريقه باسكو مريم ان روغار ا اون سنسيبيليتي واحد الاحساس qui vient de manière complémentaire à la sensibilité d'Yali. Et vraiment, le duo me donne beaucoup de bonheur. De bonheur. J'aime travailler avec Mariam, j'aime sa présence. Hudour d'Yala. Et je pense, j'espère que moi aussi je lui apporte des choses. Adam sur de bons rails. Parce qu'Adam est un grand film. Pour moi. La culture est un immense facteur de développement en fait, bien sûr, parce que c'est probablement la plus grande richesse du bled, il y a taqafa dialna, ou la diversité de la culture. Arti ninjina. Regarde, chouf l'histoire. On a une diversité des peuples, des cultures, des religions, des géographiques, une histoire extraordinaire. Ça vaut beaucoup plus que tous les pétroles du monde. Il y a beaucoup de pays qui sont riches en matières naturelles, en minéraux, et on n'a pas cette richesse. Mais on a une richesse culturelle qu'on doit absolument exploiter, utiliser et mettre en avant. Et c'est vrai que une source de subvention, la culture c'est quelque chose de bien plus large que ça. La langue, l'aura dakhla la culture, l'histoire dakhla la culture, les monuments dakhlin la culture, le cousinat dakhla la culture. Et c'est des leviers de développement pour le Maroc. أنا كنشوف هذه اللجنة ديال النوفو موديل de développement vraiment avec beaucoup de confiance parce que الناس مزيانين franchement la plupart ديال الناس اللي في هذه la commission مزيانين تشوف وكنعرف بزاف فيهم franchement il y a eu des choix qui m'ont surpris. Il y a des militants associatifs, il y a des gens de la culture, il y a des gens, des ingénieurs, il y a des gens du terrain, il y a des gens surtout qui ont vraiment un mode de réflexion disruptif, c'est-à-dire ils veulent casser les codes. Voilà, donc honnêtement, Anna, je pense qu'il va ressortir de cette commission quelque chose de positif. C'est ce que je pense. Après, la question c'est qu'est-ce qu'on va faire avec le positif? Voilà, c'est l'application. بالنسبه لي l'application هي كل شيء. كنظن على الاقل عندي مع غاجه جات هذه 20 عام ملي جيت انا في الدار البيضاء بديت كنقلب بديت كنشوف بديت كنحس بديت كنتقل j'ai fait des نتلاقى هاد العلاقه اللي عندي مع الغاجه بالنسبه ليا جات من عندي 20 عام ملي جيت انا في الدار البيضاء باش نسكن بديت كنقلب بديت كنتلاقى مع الناس بديت كنشوف بديت كنحس وهذوك الناس كلهم خصوصا دوك الناس من الناحيه ديال السونتر فيل ما دغيا ما اونيي فهمتي دونك مشيت لحي محمدي مشيت لسيدي مومن مشيت لسيدي عثمان مشيت لبن سيك مشيت لحي مولاي رشيد وجلست مع الناس وكان في ذاك الوقت كنوجد علي زاوا هاد لو بوبل هاد لارمي ديال اللي ما كنشوفوش اللي ما كان فهمتيني مخبين كلهم allez 90% كان عندهم لا باسيون ديال غاجه دونك بحالي لا ils m'ont transféré de la passion ديال غاجه وبداو كيخلوني نسمع لي شون ديال غاجه ou les supporters ou هذاك الشيء et j'ai trouvé que وملي كنمشي للستاد وكنحس هذاك الشيء j'ai trouvé qu'il y a une espèce d'intelligence
dans la manière de parler de politique, de société, du pays, il y en a qui est énorme, les supporters d'El Raja. Une créativité énorme dans les stades en général, mais les supporters d'El Raja, je crois que ça a créé une espèce de lien affectif avec le club. صراحة d'abord في الافلام كله ديالي ملي كناخذ دي فيغورون la plupart ديالهم les supporters ديال الرجاء غير باش تكون في بالك. ensuite oui كنفكر ندير واحد الفيلم على الرجاء وخصوصا هذا لو بوين نودال اللي هو لو ديربي رجاء وداد باسكو دابا aujourd'hui العالم كامل qui est intéressé à le phénomène et moi je trouve que d'un point de vue sociologique là c'est mon côté sociologue anthropologue qui parle il y a فيما يتقال فيما يتشاف هاد l'opposition entre ces deux clubs parce que ça raconte beaucoup de choses فهمتي et il a dit un jour Bama un film على هذا le sujet je pense pas que غتكون une fiction غتكون certainement film وثائقي parce que la réalité est tellement riche donc ils ont tellement de choses à raconter que j'aimerais bien m'intéresser à Léon mais ماشي غير في le stade j'aimerais bien m'intéresser à Léon à l'extérieur du stade شكون هما هذوك les ultras مثلا ديال الرجاء شكون هما هذوك الناس qu'est-ce qui les nourrit شنو هي حياتهم اش كيخلي ملي كيوليو الستاد لو ديمونش يتبدلوا يوليو هذاك لي سوبرمان اللي كيوليو بهاد لي باندرول بهاد لي زيدي بهاد لا فورس بهاد القوه qui porte ce club qui porte ce peuple rajaoui. Parce que d'abord انا حلقيت في لا بانليو ان فرانس حلقيت في واحد المدينه سميتها سارسيل واش خبرك ولا لا ولكن القصه ديالي هو الوالدين ديالي تلاقاو في باريس وتزاد تما وملي كان عندي 3 سنين جاو يسكنوا هنا في الدار البيضاء دونك من 3 سنين 5 سنين سكنت هنا رو داكادير ومن بعد تفارقوا الوالده مشات دخلت لباريس ولقات واحد البارتمان في لا بانليو باريزيان وتما فين جلي روجوانت وتما فين كبرت من 5 سنين حتى ل 15 عام دونك بحال الا قلنا لا فورماسيون ديالي على كا ان جون ان ادوليسون توقعت في لا بانليو ديال باريس في سارسيل وسارسيل واحد المدينه شويه قاصحه دونك المشاكل اللي عشت تما واللي شفت تما ملي وصلت للدار البيضاء في 99 وشفت لو سونتر فيل شويه خاوي en termes d'idées en termes d'énergie فهمتي دونك مشيت في لا بانليو ديال كازا لقيت نفس المشاكل سيدي مومان في هاد البلايص حيدوا الكريانات داروا HLM ونساو المهم والمهم شنو هو هي لو ليان الثقافه لو ليان ايدنتيتير لو ليان سوسيال اللي غيخلي واحد الشباب ديال سيدي مومن يقول عندي نفس لي شانس لي زوبورتونيتي واحد ولد فلان ولا ولد فلانه ولا واحد اللي ساكن في السونتر فيل نساو على لو ليان اللي خيخلي هذاك السيد اللي ساكن في لا بانليو اي سوا كونفانكو كو هو مواطن بحال اي مواطن ماشي مواطن ديال دوزيام كاتيجوري ولا دوزيام ديفيزيون دونك هذاك شنو هذا سي دي سونتر كولتوريل هذا سي دي زوندروا اون بو se retrouver où on peut dire des choses on peut parler هذا هو الخدمه اللي كنديرو مع نجوم سيدي مومن بدينا في سيدي مومن مشينا من بعد لطنجة مشينا لأكادير دابا فاس من بعد مراكش donc pour moi c'est très important la politique les quartiers et c'est ça qui m'intéresse c'est de donner la parole à des gens à qui on ne donne pas la parole parce que c'est cette énergie là qui nous manque finalement c'est cette absence de mixité كل واحد كيعيش في sa zone de confort. Mais si on sort de notre zone de confort, à ce moment-là, toutes les portes s'ouvrent. أنا كيقولوا لي الناس واش ما كتخافش ملي كتمشي لسيدي مومن كنقول لهم لا من بعد ما كنخاف في السونتر فيل أكثر من سيدي مومن أنا نمشي في سيدي مومن نمشي في أي بانليو ديال الدار البيضاء في الليل في الكاريان ما عندي ما نخاف الناس تما بحالي بحالك
Donc, toutes ces idées fausses, ces préjugés qu'on a sur une partie de la population d'Yelna. Vraiment, c'est essentiel pour le développement et l'avenir de ce pays. Là, le film جديد غادي يتكلم على الهيب هوب rap. اللي هو بالنسبه ليا سي اون اكسبرسيون ارتستيك فنيه ديال لا جونيس ماشي انا uniquement في المغرب ولكن في العالم كامل mais par excellence, c'est-à-dire que aujourd'hui il y a des textes, il y a des mots, il y a quelque chose d'extrêmement fort qui dose à travers le rap. Et le film qui يتكلم على هذا le mouvement à travers des jeunes اللي هما من المركز الثقافي نجوم سيدي مومن. دونك في سيدي مومن وواحد الاستاذ ديالهم une espèce de guide, de professeur اللي هو un ancien rappeur Anes Baus اللي qui عاونهم pour arriver justement à les aider à s'exprimer à travers الكلام هاد les mots. Non, c'est une fiction. Fiction naturaliste, كيف كنقولوا, c'est vraiment dans le style ديال Ali Zawa ou la Zinlifik, c'est-à-dire vraiment avec une caméra un peu fragile, réaliste, فهمتي, avec des comédiens non professionnels اللي هما عايشين هذا الواقع وما هذوك الدراري البطل ديال. La liberté d'expression, pour moi, elle est incontournable. Elle est non négociable. ما تقدرش تقول هادي شويه هادي لا هادي نو. اي في حياتي دون ما في في الافلام ديالي زعما ما تسنيتش الناس يقولوا لي شنو هما الحدود لي لين روج. نو, بغيت نتكلم على شي حاجه سي مون دروا. اي واحد المجتمع ما عمرها غادي تزيد لقدام واخا في l'entrepreneuriat, في الاقتصاد, الا ما كانش لا ليبرتي حريه ديال بنادم باش يوصلوا, تكون ليبرتي ديكسبرسيون, تكون ليبرتي d'entreprendre, تكون les libertés individuelles, les choix, tout ça se rejoint. Et malheureusement, les affaires كلهم اللي كنشوف depuis quelque temps في المغرب me laissent croire que là-dessus on est en train de reculer. Et ça, on ne peut pas l'accepter. Il doit y avoir la prise de conscience qu'on ne peut pas être jugé pour une opinion. Une opinion est une opinion. Si j'ai plus le droit de donner une opinion, c'est grave. Ça veut dire que chaque fois, au moment où غنبغي نقول شي حاجة, خصني نفكر واش هاد l'opinion ديالي حلال ولا ماشي حلال. Non, c'est pas possible. Donc, on doit... Le mushkil de la société, c'est que à plusieurs endroits, quand on chauffe les énergies, مشدودين شوية. فهمتي? Au contraire, là, on est lancé sur une nouvelle ambition, un nouveau modèle, un nouveau Maroc. Au contraire, si on veut y arriver, on doit libérer les énergies. Les énergies اللي عندك عند كل واحد في سيدي مومن, عند واحد الشباب تما qui a du talent اللي عنده ما يقول, ما خصوش يفكر كيفاش غادي نقولوا واش نقولها بطريقه هذه الطريقه ولا هذه الطريقه. نو, بالعكس, الانرجي ديالي خصها تخرج, وإلا خرجت المجتمع المغربي كلها غادي تربح. Si on veut étouffer les gens ou la liberté d'expression ديالهم, البلاد كله غادي يخسر.